حمودي حياخذني للمطعم. للمطعم. يلا. ومسوي لي مفاجئة، مو انت قلت مفاجئة؟ ها شو انت؟ مفاجأة. يلا انت مفاجئتي حبيبي. تخبل مفاجأة. اه. والله. يلا خلينا نشوف مفاجأة حمودي شنو. وطال صبري. عن نفسي أنا أسمي هذا box السعادة. شوفوا لي الجمال قبل ما أفتحهم ولا أرتبهم أصلا. الله عليكم، ما يستحقون انتظرهم هالقد. خلي أخذ كورديات، ما أعرف شنو كاتبي لي بهذا الظرف. خليني نشوف أني وياكم شنو. أحلى شي إنه بيه مفاجأة. عمري يا الله شقد فرحت بالقرآن. تباهي من نفسك فلا جميلة إلا أنت، هدية بسيطة للجميلة مهرة التميم، سعيدة كل عام وأنت بخير. وهذا ال page مالتهم، يعني والله كلش كلش حلوة هذه الكيكة، عاشت ايدك. هذا فواح عطر، ريحته فتحتها وشميتها كلش طيبة بنات. طبعا فواحة مالتي انكسرت وهذه اجتي عدلة وياهم، باعوا تجنن، أحلى من مالتي اللي انكسرت وضجت عليها. تدلي الإيكيا أنا أخذته، هسه أشوفكم يالا ب15 خزي، بس هذا يجنن خفيف كلش كلش، حبيته والله. باعولي الجمال، هي أكيد هسه حتدخلون ال page مالتها وتشوفون جمال ترتيبها، يعني حبيت الأشياء من حيث ترتيبها. اللي منتظرتها صار كوما المسبحة مالت الديكور، كلش عاجبتني، حرجع الطاولة بالنص وأخليها. هذه ايكيا تفيد للورد الاصطناعي وتفيد للورد الطبيعي إذا اجتكم هدية. باعوا كلش منها كبيرة، حيدخل الورد كله. لازم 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 فرحتي تخرب الكوابة اللي ذبت بيهم منتظرتهم دقيقة دقيقة، حرامات. يلا فدوة جمال اللي أغرمت بيه، منتظرته على نار، حرامات رايح واحد فدوة. هسه هذا حيبقى الحمودي، وأكيد إذا ما موجود أنا أشرب بيه لأن كلش حلو. باعوا سلة إيكيا كنت كلش محتاجتها، كلش كلش محتاجتها. باعوا الجمال، هذه مال ديكور، أخذت من عندها الفواحة والعطر وهي سوت لي اياهم ديكور، صورتهم قالت هيجي، فكلش حبيت وحسوي اني مثل ما هي سوت. شوفوا المبخرة، اوي والقرآن تجنن تجنن.